السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نديرو التمارين اللي في الصفحة 8 و 9 من كايي داكتيفيتي سيترونيل. ليكتور اوتونوم. لي دوفوار سي لا رونتري سكولير. لي دوفوار هما الواجبات او التمارين. سي لا رونتري سكولير، الدخول المدرسي. لا ميتريس دو ستيفان، المعلمة ديال ستيفان، اكسبليك هي تشرح qu'il faudra faire بأنه خاص يدار دي devoirs à la maison، واجبات في المنزل. chaque jour، كل نهار، vous conjuguerez un verbe، غادي تصرفوا شي فعل. demain، غدا، vous aurez un poème، غدا غيكون عندكم poème، كنقدروا نقولوا لها poésie. et certaines fois، وبعض المرات، des calculs à faire، عمليات حسابية. et des leçons d'histoire، قصص تاريخ. à apprendre. des devoirs، واجبات. j'en ai déjà eu un peu l'an dernier، كان عندي العام اللي داز شي شويش. je sais ce que c'est، يعني عارف ما معنى الواجبات في المنزل بكمية قليلة. mais des temps comme ça jamais، ولكن الأطنان بحال هكا أبدا. des temps، الطون هو وزن. غادي ديروهم في الرياضيات وفي الماط، وغادي تعرفوا الطون شحال فيه من كيلو. ما نسبقوش الاحداث، راه غتوصلوهم. المهم دي طون هو واحد الوزن ثقيل، ما معنى الاطنان هو زعما وزن كتير، يعني كمية كبيرة من التمارين. il y a certains élèves qui adorent les devoirs، كاين بعض التلاميذ اللي كيحماقوا على الواجبات. pour eux، بالنسبة ليهم، c'est comme des petits jeux، بالنسبة ليهم بحال شي ألعاب صغيرة. qu'on leur proposerait de faire، اللي كنقترحوا عليهم أنهم يديروهم. des jeux où ils gagnent presque à tous les coups، des jeux où ils gagnent، زعما ألعاب اللي كيربحوا presque هي تقريبا في كل مرة أو في كل لعبة كيربحوها. صوفيا باغ اكزومبل، مثال صوفيا افالي سرطات. افالي سرطات. une calculatrice quand elle était petite، سرطات واحد الآلة حاسبة quand elle était، ملي كانت elle était petite. maintenant، دابا، elle connaît par cœur، كحافظة عن ظهر قلب، toutes les multiplications jusqu'à la table de 23، حافظة جدول الضرب حتى لا طابل ديال 23. je connais 2 ou 3 élèves، كنعرف 2 ولا 3 تلاميذ pour qui les devoirs، بالنسبة ليهم les devoirs ne sont pas un problème، بالنسبة ليهم les devoirs الواجبات ماشي مشكلة ابدا. non plus ils ne les font pas، ما كيديروهمش. ها علاش هادوك 2 ولا 3 التلاميذ بالنسبه ليهم الواجبات ماشي شي حاجه صعيبه، لانهم في الاساس ما كيديروهمش. ils ne les font pas. et puis il y a les autres et moi، ومن بعد كاينين الاخرين وانا معاهم، يعني كاين 2 ديال الفئات. كاين هادو ils ne les font pas، زعما هاد لي دو ولا لي 2 ou 3 élèves اللي بالنسبه ليهم لي دوفوار ماشي مشكله. وكاين هاد الفئه الاخرى اللي هو منهم، اللي هو ستيفان. on prend notre temps، كناخذ وقتنا. et quelquefois، وبعض المرات un peu، شي شويش، celui de nos parents، اللي هو الوقت، كناخذ الوقت ديالنا. وبعض المرات الوقت ديال والدينا. on s'applique، كنطبقوا داكشي اللي عاطينا زعما كتمارين. on fait notre mieux، كنديروا زعما اللي في جهدنا. on essaye، كنجربوا. et on n'y arrive pas toujours، وماشي دائما كنوصلوا، يعني ماشي دائما كنقدروا نحلوا داكشي صحيح، ماشي دائما كنقدروا نديروهم كوم يلفو، كما يجب. دابا فهمنا النص علاش داير. نتمنى انكم بليتو تكونوا فهمتوا. تمارين
المعلمة كتشرح بأنه خص يديروا التمارين في الدار وبزاف ديال الحوايج، الكونجوغيزون، بوام، الكالكول، الحساب، التاريخ الى اخره. وكتير داكشي بالنسبه لستيفان كان بالنسبه ليه كتير، ماشي بحال العام اللي داز كان عنده شي حاجه قليله. وقال بانه كيعرف تلاميذ عندهم الاخر الواجبات لي دوفوار شي حاجه بسيطه لانهم علاش مجتهدين، وكاين شي وحدين ما كيديروهمش في مره، وكاين هو والفئه. دونك شنو غنفهموا بانه النص مقسم 3 الاقسام. كاين الناس ماشي 3 الاقسام وانما 3 ديال الفئات. الفئه اللي بالنسبه لهم لو دوفوار سهلين بزاف بحال راهم كيلعبوا شي لعبه، وكاينين اللي ما كيديروهمش اساسا، وكاين هو من ديك الفئه اللي فهمتوا كيتقاتلوا مع لي دوفوار وكيعاونوهم والديهم وماشي دائما كيوصلوا لنتيجه مرضيه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا النص. دابا نمشيو لي كيسيون، الاسئله. لي لو تكست puis répond aux questions. غتقراو النص وتجاوبوا لي كيسيون الاسئله. écrit 3 choses que Stéphane devra faire à la maison. راه واضح النص، قالك كتبوا 3 د الحوايج اللي خاص ستيفان ضروري يديرهم في المدرسه، فبليتو في الدار على لا ميزون. وداكشي اللي قالت ليه المعلمه، وراه هادشي كاين في الفقره الاولى. انا ماشي الهدف ديالي انني نجاوب لكم على الاسئله، انا الهدف ديالي انني نفهمكم تفهموا كل كلمه وشنو كتعني وتعتمدوا على نفسكم في الاجابه. انا ماشي صعيب علي انني نجاوب لكم ونكتب لكم وتنقلوا وتحفظوهم وتمشيو ديروهم المعلمه، لا ماشي الهدف هكا. الهدف هو انكم تفهموا. Stéphane pense-t-il qu'il aura beaucoup ou pas beaucoup de devoirs à faire. ستيفان كيفكر واش عنده بزاف ولا ما عندوش بزاف ديال لي دوفوار افير. وحتى هادي راها كاينه في الفقره الاولى الجواب ديالها. Justifie ta réponse en recopiant un passage du premier paragraphe. قال لك عطينا الدليل. دابا نتوما غادي تجاوبوا وغادي تقولوا واش ستيفان عنده بوكو ولا با بوكو، واش عنده بزاف ديال لي دوفوار ولا ما عندوش بزاف ديال لي دوفوار. الجواب اللي جاوبتوه خصكم تعطيو الدليل من الفقره الاولى. ها الفقره الاولى غتعطيو الدليل من هنايا. الا عاودتو قريتو وركزتو في كل كلمه وشنو غادي تعني، غادي يجيكم السؤال بسيط، الاجابه ديالو بسيطه. relis la phrase du texte. هاد relis غادي ندير لكم عليها جوج سطوره حتى نسالي ونشرحها لكم. قال لكم عاودوا قراو la phrase du texte. Sophia, par exemple, مثال صوفيا a avalé une calculatrice quand elle était petite. شنو قلنا صوفيا سرطات واحد الآلة الحاسبة ملي كانت صغيرة. واش نتوما كتعتقدوا بانه كاين شي انسان ممكن يسرط كالكولاتريس آلة حاسبة؟ ما يمكنش. هو بحال نقولوا غير شي حاجه باش يبين لكم بانه بحال شي واحد من كيعرض شي حاجه للزربه كتقول حافظوا بحال شرب الماء. دابا واش جاب شرب الماء؟ حافظوا، يعني غير باش نبينوا بانه راه حافظوا بواحد الحفظ سريع. هنا نفس الشيء باش يبين لنا بانه راه هاد صوفيا هادي كتتقن جدول الضرب. قال لك بحال سارطه آلة حاسبه. ملي قرينا هاد الجمله هادي اللي هي صوفيا باغ اكزومبل ا avalé une calculatrice quand elle était petite، لا كيسيون هي
est-ce que Sophia a vraiment avalé une calculatrice؟ واش بصح يعني واش حقيقة هاد صوفيا سرطات اون كالكولاتريس؟ واش ممكن انه الانسان يسرط كالكولاتريس؟ غادي تجاوبوا بنعم ولا لا، وي ولا نو. و كو فو دير ستيفان؟ يعني شنو بغى يوصلنا ستيفان؟ شنو الفكره اللي بغى يوصلها لينا بهاد الهضره هادي بسيطه، زعما انها راها مجهده في الكالكول، في الحسابات او لا في الرياضيات او لا في جدول الضرب. لا كيستيون 4: ستيفان est-il un élève sérieux? Justifie ta réponse en utilisant un passage du texte. هادي عاوتاني كيقول لك واش هاد ستيفان هذا شي واحد جدي، زعما كيبغي يقرا، كيبغي يدير مجهود ديالو. ماشي بالضروره احنا غير داك لو مو اللي عطاوه لنا هو اللي نتكلو عليه، نتكلو على الجمله كامله ونخدموا حتى شويه المخيله ونشوفوا شنو باغيين لنا في السؤال 4. ستيفان واش هو تلميذ مثلا مجيد كيبغي يقرا، كيحاول يقرا، واش ولا لا؟ وعطيونا الدليل عاوتاني من لو تكست، وراها كاينه في الفقره الاخيره. ستيفان واش سيريو ولا لا؟ نتمنى الشرح ديالي يكون بسيط وتكونوا فهمتوه. بالنسبه لهذه اللي قلت لكم راه غنشرحها لكم، هذه ديال غولي. كاين لي قرا، غولي يعني عاود قرا. يعني مثلا نقول لك بونجور، بونجور صافا لاباس صافي، وكل واحد يمشي بحاله، انا نمشي من هنا ونمشي من هنا، نرجع نتلاقى معاك مره اخرى. واش نقول لك بونجور ولا نقول لك غو بونجور؟ لا ما نقولكش بونجور، غنقول لك غو بونجور، حيت ديجا قلت لك ملي تلاقينا غير قبيلها واحد الربع ساعه ولا نص ساعه قلت لك واحد البونجور، فانا عاودت هذاك البونجور غادي نقول له غو بونجور. هذه غولي يعني غتعاود تقرا. كاين لي وكاين غو لي. هاد الغو هادي غادي نحاول نستعملها معكم في جمل اخرين باش تعقلوا عليهم وباش تحاولوا تستعملوهم. بالنسبه للفرنسيه راها ماشي شي غول خصنا نخافوا منه، خصنا نوليو نزعموا عليها. قولوا للمعلمه ديالكم اولا المعلم الجمله بالفرنسيه، ماشي مشكله تكون خطا، ماشي مشكله، ولكن المعلمه ملي تصحح لك الجمله حاول تتذكرها. ماشي عيب انك ما تتذكرهاش، ماشي مشكله، ولكن حاول انك تتذكر لا ميتريس. وحتى لو كان تقولها ميتريس عافاك عاودي، راها غادي تعاود لك لا ميتريس، ما غاديش تقول لك لا. يلا حتى للدرس الماجي ان شاء الله، وفي كل مره غادي نفكركم بشي حاجه باش تبقاو ديما عاقلين عليها. باغ اكزومبل نجيو هنايا لا ميتريس، لا ميتريس عندها 2 اس، على داكشي كنقولوا لها اس. لنفرض انها كانت غير اس وحده، غنقولها لا ميتريز، يعني اس وحده كتقرا از، وإلا بغيناها تقرا اس كندوبلو الاس. نتمنى هاد المعلومات يبقاو يدخلوا لدماغكم. هاد المعلومات هما بساطين، من تجيبها الفرصه غادي نقول لكم على سي فوقاش كنقراوها سا وفوقاش كنقراوها كا، والكاع عاوتاني فوقاش كتقرا كا وفوقاش كتقرا جا. يلا لا بروشين.